عليكم les élèves de la première année du baccalauréat. مرحبا بكم في هاد لا فيديو هادي اللي غادي نديرو فيها ان اكزامان ريجيونال. علاش بالضبط غادي نديرو ان اكزامان ريجيونال؟ حيت مع لي بروف ديالكم في لي كلاس ديالكم ملي كيبغيو يديرو دي زيفالواسيون اولا كيبغيو يديرو دي كونترول كيختاروا كيختاروا دي زيكزامان ريجيونال اللي كيكونوا بريسيدون ديجا دازو كيحطوهم لكم في فروض. داكشي علاش خاصكم تخدموا على عدد كبير ديال لي زيكزامان ريجيونال وخاصكم تكونوا فاهمينهم 100%. ومن هنا كنقول لكم انه الا كان واحد العدد كبير ديال البارطاج ديال لي فيديو ديالي في لي جروب في لي مور، راني غادي نوعدكم على انه غادي نبقى ندير ريغولييرمون دي فيديو كونسيرنون دي زيكزامان ريجيونال. علاش لا نديرو حتى اللي كانوا ديال العام اللي فات كاملين ديال 2018. Alors, donc, examen régional, اللي عندنا اليوم اللي هو ديال l'Académie Fès Boulman, session 2012. هذا l'examen régional كان concernant le chapitre 1 اللي كنا قريناه. انا ما غاديش نرجع ناخذ من داكشي اللي قريناه، ولكن غادي نقرا ديريكتومون ومن بعد غادي تشوفوا على انهم كاع لي ريبونس راهم كيكونوا موجودين. وانا غادي نرجع بالنسبه للناس اللي شافوا لي فيديو ديالي في لا باج ديالي ديال التلاميذ اللي جاوبوا على دي زيكزامان ريجيونال في اقل من 5 ديال الدقائق اولا في 5 ديال الدقائق اولا في 10 ديال الدقائق. فهادشي علاش كنرجع على انه التلميذ ما كيحتاجش يقرا النص. فإلا كنتي فاهم مزيان 100% ما رنيش الاسئله انطلاقا من الاسئله اللي كتكون عندك اولا المعلومات العامه كتقدر تجاوب على واحد بعض الاسئله، جوج ثلاثه الاسئله، وانطلاقا من الشرح ديال الاستاذ ديالك اولا القراءه ديالك اولا الفهم ديالك الشامل، اولا كانت عندك شي ريزومي اللي هو مزيان اولا مقاد مزيان، فبامكانك انه تجاوب على معظم الاسئله بلا حتى شي مشكل. دونك نبداو على بركه الله. تكست. Dès notre arrivée, nous grimpâmes sur une vaste estrade couverte de nattes. Donc, من وصلنا حنايا لفين؟ Dès notre arrivée, من وصلنا, nous grimpâmes sur une vaste estrade، فاحنا صعدنا تسلقنا une vaste estrade هما دوك الدروج، العتبة تاع الدروج قدام اقامات قدام محلات كيكونوا واحد 2 درجات 3 درجات كنسميوهم ليستراد. وهاد ليستراد كانت فاست كانت كبيرة couverte de nattes مغطية علينا بالحصائر. Après avoir payé 75 centimes, بعد ما خلصنا واحد 75 سنتيم على كيسيار السيدة اللي مقابلة، nous commençons notre déshabillage dans un tumulte de voix aiguë. ولا بديتو البال هنا عندنا لي فيرب اللي مصرفين عندنا هنايا راه كلهم مصرفين في الباسي سامبل. nous commençons notre déshabillage dans un tumulte de voix aiguë في واحد الضوضاء واحد الضجيج هذا بروي. دونك هاد البلاصه اللي حنا داخلين ليها فمن بين الاشياء دونك الوصف ديالها لي كاركتيرستيك اللي عطانا عليها لو ناراتور هي قال لنا انه هاد البلاصه اللي داخل ليها فيها واحد لو بروي. دونك تيمولت اللي هي بروي دو فوا ايغو عاوتاني ديال ديال الاصوات الحاده الصراخ الحاد. ان فا فيان فيها عاوتاني كثره الحركه. ان فا فيان كونتينيو دو فام ا موتي ابيي ديال العيالات اللي لابسين نص يعني لابسين غير نصف الملابس. des ballons de l'air énormes baluchons يعني اللي محيدين وحاطين هذوك زينورم بالوشون يعني الروزر ديالهم. يعني هذا المكان عاوتاني parmi les caractéristiques ديالو فيه des énormes baluchons. des كافتون دي منصوريه. وهنا غنقدر عاوتاني منين نوقف عند بالوشون ومنصوريه وقفطان وبونطالون وحايكا كلو. دونك حتى لهنايا غادي نقول فوالا راه هنايا غادي ندير كولور اخر. فهنايا كانت عندنا فوكابولير او ان شون ليكسيكال بارابور لي فيتمون لي زابي. يعني الا سالني انا كان سؤال عندي اش فينا هما لي زابي نجي ديريكتومون هاد لا بارتي هادي. شكون فيها؟ كان فيها دي زينور بالوشون يعني كان فيها روزام كبيره، دي كافتون قفاطين، دي منصوريات، دي شوميز قوانج، دي بونطالون سراول، دي حايك اغلون يعني حايك اللي هما مزوقين دو سوا دون ابلويسونت بلونشور يعني من واحد البياض اللي كان رائع او لا كان كبير يعني شي حاجه اللي كانت مشرقه. toutes ces femmes parlaient fort عاوتاني parlaient fort parmi les caractéristiques يعني كان عندنا العيالات كانوا كيهضروا بصوت حاد. دونك هذا بالنسبه للاصوات. وهنا بالنسبه للملابس ونبقاو غاديين بحال بداو كنديشيفريو. جيستيكولي كاينه كثره الحركه يعني في الحمام عاوتاني parmi les caractéristiques ديالو كاينه كثره الحركه افيك باسيون بشغف. بوسي دي زيرلومون هما اصوات ديال الذئاب. دي زيرلومون هنا غادي نقدروا نقولوا الا تسالنا على فيغور دو ستيل فهنا كانت عندنا حتى ايبربول. حيت لي زيرلومون كنقدروا نقولوا لها ميتافور او لا ايبربول، مي في غالب الاحيان كندويو على الميتافور اكثر. دونك انكسبليكابل يعني جوستيفي يعني كيدير واحد الصراخ بحال العويل ديال الذئاب او العواء تاع الذئاب، هذا غير مفسر وما عندوش تبرير وغير مبرر. جو روتيري مي فيتمون اي جو ريستي تو بيت، حيت الحوايج ديالي وبقيت بحال الحيوان تما كاينه بحال الابلاء بحال البليد. لي مان سور لو فونتر وبقات الايدي ديالي على البطن ديالي. دونك فهنا غادي ندخلوا على واحد الشون ليكسيكال اخر لو فونتر اللي هو ديال لو كور هومان. دونك شون ليكسيكال اللي عنده علاقه بلو كور هومان.
sur le ventre. Devant ma mère, lancée dans une explication avec une amie de rencontre. الام ديالي اللي بدات كتهضر وبدات كتفسر لواحد السيده اللي غير تلاقات معاها ما كتعرفها ما والو، بدات كتهضر معاها. Il y avait bien d'autres enfants. وكانوا ايضا اطفال اخرين، ما كانش غير لو ناراتور، كانوا اطفال اخرين. Mais ils paraissaient à leur aise. يعني الاطفال الاخرين كانوا مالهم؟ ils paraissaient à leur aise، كانوا مرتاحين. هاد الاطفال الاخرين كانوا مرتاحين. كوري entre les cuisses humides. احنا رجعنا لو شون ليكسيكال ديال اش ديال لو كور هيومان. عندنا كيجيو ما بين الافخاذ المبلله، لي ماميل، الصدور، بوندونك المتدليه، les montages de baluchons, les montagnes de baluchons, يعني هاد الجبال ديال الحوايج. faire démontrer leur ventre ballonné، وهما هاد الدراري هادو هما كيجريو من بين الافخاذ المبلله والصدور المتدليه والجبال ديال الثياب او ديال الرزم، وكانوا فخورين دو مونتري لور فونتر بالوني، كانوا فخورين انهم يبينوا البطون ديالهم اللي هي منتفخه. فهنا كاع اللي هادو اللي لوناهم بالزرق هنايا فهما الشون ليكسيكال ديال اش ديال لو كور هيومان، واللي لوناهم بالصفر فهو لو شون ليكسيكال ديال لو بروي، واللي لوناهم بالخضر فهو لي كاركتيرستيك ديال هاد لو اللي مشى ليه لو ناراتور. Moi je me sentais plus seul que jamais، وانا كنت كنحس بالوحده. لو ناراتور ان اوتر سونتيمون بينوا لينا هنايا على انه كان كيحس بالوحده، هو كان وحيد، حاجه اللي هي مهمه. دونك لو تيم برينسيبال ديال لا بواط اميرفي فهو لا سوليتود ديال لو ناراتور افيك لي كوتيوم لي تراديسيون، العادات والتقاليد. فهنا زاد بين لينا انه ولو مع الام ديالو راه كيحس بالوحده. J'étais de plus en plus persuadé que c'était bel et bien l'enfer. وانا كنت متاكد على انه هاد البلاصه اللي انا فيها راه كانت لونفير. هاد البلاصه اللي فيها لو ناراتور قال لي عطانا واحد الجمله اللي هي مهمه، قال لنا على انه راه فين كاين؟ راه كاين في لونفير. دون لي ساشيو شنو اللي خلاه يقول لنا على انه راه بالضبط راه كاين في لونفير؟ عاوتاني لي كاركتيرستيك ديال هاد البلاصه اللي هو فيها. شنو قال لنا؟ قال لنا لي سال شود، يعني مادام قال لنا هو في لونفير، لونفير هي جهنم، وجهنم راها كتكون معروفه بالحراره نورمالمون. لاتموسفير دو فابور فيها سميتو الفابور، البخار. لي بيرسوناج دو كوشمار، يعني الناس شنو ولاو مع الفابور؟ ما دخل السيد تخلع، شداتو الحراره، شداتو لا فيفر، اشنو وقع ليه؟ ولا كيشوف الناس، مابقاش كيشوفهم على الهيئه العاديه، ولاو دي بيرسوناج دو كوشمار كي ساجيتي اللي فيهم كثره الحركه. لا تمبيراتور حاجه اخرى. دونك بارمي لي كاركتيرستيك ديال هاد البلاصه اللي مشى ليها هوايا ففيها حراره كبيره. فينيغ باغ مانيونتيغ فهي قادتني او لا ذوبتني. جو ماسي دون ان كوان، دركت في واحد الزاويه، tremblant de fièvre. يعني لو ناراتور كان كيحس هاد الحراره خلاتو اش؟ الحراره خلاتو يحس باش؟ بلا فيèvre. الحراره باردون لا تمبيراتور خلاتو يحس بلا fièvre. اي بلا بور عاوتاني، او اي دو بور يعني كيحس بالخوف، يعني لا fièvre والخوف. Je me demandais ce que pouvaient bien faire toutes ces femmes qui tournoyaient partout. جيت انا كنسول فراسي ولا كنتسائل اشني كيديروا هاد العيالات اللي غير كيدوروا. courir dans tous les sens كيتجاراو في جميع الاتجاهات. traînant des grands seaux de bois وجارين معاهم واحد السطوله كبار ديال الخشب. débordant d'eau bouillante واللي كيفيضوا منهم وكيتكفح منهم الماء الساخن، الماء المغلي. qui m'éclaboussaient au passage واللي كيرشوني وهما دايزين. ne venaient-elles donc pas pour se laver؟ ما جايينش هادو باش يعوموا؟ وهنا هادي تا هي كنا دوينا عليها، راها واحد الفيغور دو سيل اللي كنسميوها اون كيستيون اوراتوار. ندير هنايا دونك الفيغور دو سيل هي اون كيستيون اوراتوار، او لا كاينين اللي كيقولوا ليها كيستيون ريتوريك. يعني كيقول لها كيستيون ريتوريك. دونك واش ما جايينش يعوموا؟ فلو ناراتور مصدوم مندهش كيسال راسو واش هاد العيالات هادو ما جايينش يعوموا؟ واش جايين يديروا في هاد المكان هذا؟ اوغوزمون بور موا لو ناراتور قال لك ومسعداتي واللي حسن حظي، فهادي تا هي واحد لو مو اللي هو كلي. اوغوزمون بور موا سي سيونس دو بان
était assez rare. يعني هاد لي سيونس ديال لو بان كانوا بالنسبه لي كانوا نادرين. يعني ماشي ديما كيمشي للحمام. ما مير ne voulait point s'embarrasser de l'enfant empoté et maladroit que j'étais. وعلاش الام ديالو ما كانتش كتدي معاه للحمام؟ الام ديالو ما كانتش باغا تحس بالاحراج ديال الطفل اللي هو ارعن واخرق اللي كان عليه. يعني الام ديالو ما كتديش للحمام حيت معاه هو كيسبب ليها مشاكل. Pendant son absence, ومني ما كتكونش الام ديالو j'étais livré à mes timides fantaisies. فانا كنلتجأ للخيال ديالي، العالم اللي هو خفي ديالي. je courais pieds nus. فانا كنجري، دونك فانايا je courais pieds nus dans le درب، كنجري بالارجل الحافيه ديالي في الدرب. imitant le pacadonacé des chevaux، دونك كنقلد الصوت ديال الجريه ديال الحصان. جينيسي فيغمون، كنسهل كندير صوت الحصان بفخر. اونفويي دي رواد، كنركل. فهنايا هادشي كامل اللي لونتو انايا بالخضر غادي نديرو هنايا سي اون انيميراسيون. سي اون انيميراسيون فيغور دو سي اللي هي انيميراسيون. فهو ملي كانت كتخلي الام ديالو كان كيجي الحفيان في الدار كيقلد صوت الجريه تاع الحصان، كيسهر كالحصان وكيركل. بارفوا جو فيدي سامبلومون ما بواط ا ميرفاي. بعض المرات فهو كيلتجأ غير لا بواط ا ميرفاي ديالو par terre, pardon, par terre, et j'inventoriais mes trésors. وكنبدا نحسب فاش في الكنوز ديالي. un simple bouton de porcelaine، فما هو الا صدفه وحده من الخزف اولا من البديع، me mettait l'essence en extase. كتثير ليا الحواس ديالي. فوالا، وهذه قلنا حنا فيغور دو ستيل ديال هاد لابارتي هادي. داكوغ، فحنا دابا فهمنا تقريبا هاد النص كامل. نمروا دابا للاسئله وغنلاحظوا على انهم الا فهمنا هاد النص هذا مزيان فالاسئله غادي نقدروا نجاوبوا عليهم ديريكتومون. عندنا étude de texte 10 points. Contextualisation. عندنا complétez le tableau suivant après l'avoir reproduit dans votre copie. Donc عندنا titre de l'œuvre. شنو هو l'œuvre اللي عندنا؟ عندنا la boîte à merveille. L'auteur عندنا أحمد صفريوي. siècle 20e siècle. دونك في مادام القصه تكتبت عندنا في 52 وتنشرت عندنا في 54 فهي مادام هي في 1900 وشي عدد فكنقولوا القرن اللي هو القرن العشرين. الجور ليتيرير عندنا ان رومون اوتوبيوغرافيك. دونك كاين لو ناراتور دون لو تيكست، فاللي كيهضر عندنا هو داك الطفل اللي في عمره 6 سنين اللي مشى مع الام ديالو لاله زبيده في لو بان مور الحمام. فهنايا غادي نقولوا سيدي محمد. دونك كاين اللي فين كاين هوايا راه كاين عندنا في لو بان مور. دونك باش نعينوا الاجوبه ديالنا يكونوا واضحين بالنسبه لكم غادي نديروهم بهاد لا كولور هادي اولا بهاد لا كولور هادي وتكون اون غرا حتى هنايا اون غرا، وبهاد لا كولور اون غرا وبهاد لا كولور. الوغ دونك هنايا محمد باردون. analyse du texte. indiquer deux caractéristiques du lieu décrit. عطيونا جوج ديال الخصائص ديال المكان الموصوف كيعني لو ناراتور تري مال اليز، اللي خلاو لو ناراتور يكون مال اليز. اشنو هما لي دو كاركتيرستيك اللي دوينا عليهم؟ اول حاجه كتعدنا الموصل راه جاتو لا فيفر وكان كيحس بلا بيغ. اشنو اللي خلاه يحس بهادشي كامل؟ اللي هو بعدا كاين هاد الصداع اول ما دخل لقى ان تيمولت، فوا ايغو، ان فاي فيان، فوالا بارلي فور، دي زورلومون، لا تمبيراتور. هادو كاملين نقدر نديرهم انا اللي بغيت منهم غادي ناخذها. دونك غادي ندير هنايا اول حاجه اللي كانت اللي هي ملي دخل لقى الحراره في راتور. كان عندنا لو
tumulte. On a le bruit. Voilà. Donc, maintenant, la quatrième question. En vous appuyant sur les deux premiers paragraphes, les deux premiers paragraphes, en vous appuyant sur les deux premiers paragraphes, indiquez si cette proposition est vraie ou fausse. Le narrateur sentait tout le temps la présence de sa mère. Non. Le narrateur, ما كانش كيحس بالوجود ديال الام ديالو. اشنو اللي خلانا نقولوا هكا؟ هي هاد لا فراز ها هي moi je me sentais plus seul que jamais. فانا كنت كنحس براسي وحيد اكثر من اي وقت مضى. هاد لا فراز هادي بنادم درناها بالحمر كانت مهمه عندنا بزاف. Je me sentais plus seul que jamais. Je me sentais plus seul que jamais. خلاتو انه يقول لنا انه راه كان سوليتير حتى في هذا المكان هذا اللي كان فيه. Justifiez votre réponse en relevant une phrase du texte. Donc فهنايا راه الجواب اللي هو vrai ou faux. Donc voilà. Donc هنا راني خطأت انايا. Normalement الجواب justification راها هي هذه. Voilà. وهنايا répondez par vrai ou faux. فراه هاد لا فراز هادي راها فوس. Voilà. 5. Dans le deuxième paragraphe, le narrateur a utilisé une hyperbole. في الدوزيام باراغراف ثاني فقره لو نغادي استخدم لينا واحد ليبربول. شنو هي ليبربول؟ فيغور دو ستيل كتهضر لنا على اكزاجيراسيون، شي حاجه اللي هي زاد فيه بزاف، زاد فيه بلا قياس، يعني بحال شي كذبه وباينه واضحه. بوغ دوني اون ايماج بلو فورت، يعني استخدم لينا هاد الزياده هادي ليكزاجيراسيون باش يعطينا واحد الصوره قويه وصوره قاتمه ومظلمه على المكان اللي مشى ليه. اشنو هي الصوره اللي بغى يعطينا؟ راه قال لنا واحد الجمله اللي قال لنا سيتي بيل بيان لونفير. Voilà, c'était bel et bien l'enfer. هي هذه الجملة اللي ركز بها. قال لك أنا j'étais persuadé, j'étais de plus en plus persuadé que c'était bel et bien l'enfer. فأنا كنت متأكد على أنه هذا المكان اللي أنا مشيت ليه فهو l'enfer. هذه الفراز هذه كاملة راها هي ليبربول اللي عندنا اللي استخدمها لو ناراتور باش يبين لنا على أنه راه هذا المكان هذا راه قوي، عطاه صورة قوية وعطاه صورة مظلمة. Donc voilà, c'était bel et bien l'enfer. Pour justifier l'emploi de cette hyperbole, citer une sensation physique. Donc, donc, pour justifier l'emploi de cette hyperbole, citer une sensation physique et un sentiment éprouvé par le narrateur. Donc, باش نبرروا حنا الاستخدام ديال هذه الهيبربول هذه، قال لك اعطيني احساس جسدي يحس به لو ناراتور et un sentiment éprouvé. حنا قلنا له من بعد ما قال لنا c'était bel et bien l'enfer. Voilà, قلنا لانهم كانوا دي سال chaudes, l'atmosphère, voilà, de vapeur, les personnages de cauchemar qui s'agitaient, la température finirent par m'anéantir. Je m'assis dans un coin tremblant de fièvre. يعني le narrateur physiquement ولا كيحس بلا fièvre. وعاد باش ان سونتيمون بلا fièvre خلاتو يحس اش؟ بلا بeur. يعني سونتيمون هنايا غادي نجيو نقولوا هاد اون سونساسيون فيزيك. فوالا غادي نقولوا اون سونساسيون فيزيك فهي اللي عندنا اللي هي لا فيèvre. و ان سونتيمون éprouvé généralement sans S. و un sentiment éprouvé فهو غادي نقولوا حنايا لا peur. يعني هو جسديا حس بالسخانه بالحمى واحساس عادي ديالو احساس ديالو اللي كان éprouvé اللي حس به اللي هو خلاه يحس اش بالخوف. Donc voilà, هاد لي دو réponses iront comme ça en couleur. Comme effet direct de tout cela, est-ce que les personnages continuaient à se présenter devant le narrateur sous leur aspect
forme naturelle. واش لي بيرسوناج اللي دو عليهم لو ناراتور في الحمام بقاو كيبانوا ليه بنفس الطريقه، فهو ملي اثرت عليه لا فيير، فهو ملي اثرت عليه السخانه وهاد لافابور اللي كانت كتطلع، شنو ولا عندنا كيشوف لي بيرسوناج اش دو كوشمار، ولات الناس كتبان ليه على هيئه كوابيس، يعني وكانهم اشباح، ما بقاوش كيبانوا ليه بالهيئه العاديه ديالهم. فهنا غادي نقولوا اسكو نو نو جوستيفيي، وغادي نحطو حنايا جوستيفيكاسيون لي بيرسوناج دو كوشمار، نقدروا نكملوها كامله كي ساجيتي كي سي اجيتي. B. Pour décrire sa propre situation dans ce lieu, le narrateur a-t-il employé une tonalité ironique, pathétique ou comique? Généralement, باقي حنا في بداية السنة باقي الناس ما قراوش لي روجيستر هما النبرة اللي كيستخدمها الكاتب في القراءة تاع النص. فعندنا ايرونيك واش كان السيد كيستهزأ، ايرونيك واش كاننا كنحسوا على انه لو ناراتور كيستهزأ من شي حاجة في هذا النص. باتيتيك واش كان هاد السيد هذا كيستعمل الشفقه ديالنا، كيحاول اننا نشفقوا عليه، بحال كيف ما كيديروا الطلابه مثلا، الطلابه اللي كيطلبوا في الزناقي كيستخدم واحد الروجيستر، واحد لو طون اللي هو باتيتيك، كيحاول يبقى يبكي عليك باش انت تحس بالشفقه وتعطيه الفلوس. فهنا واش لو ناراتور حاول يخلينا نحسوا بالشفقه عليه، او لا كوميك واش كان هذا النص هذا مثير للضحك، كانوا فيه نكات وكانت فيه اشياء كثير للضحك، ما هو كان كيستهزأ من شي حاجه، ما هي كانت فيه شي حاجه كتضحك، فبقات عندنا غير حاجه باتيتيك. لو ناراتور حاول يخلينا نحسوا بالشفقه عليه من المكان اللي كان فيه واحد ما كان كيحس بلا فياب، وكان كيحس بلا بير، وكان فيه الصداع غيتقب ليه ودني، وكان كيحس براسو راه في جهنم. دونك فهنا الجواب اللي عندنا غادي نقولوا سي اون توناليتي اللي هي باتيتيك. ومن هنا غادي نقول لكم راه الا كان عاوتاني لو بارطاج وكان بزاف ديال التفاعل في لاباج، نقدروا نديروا دي فيديو، حيت انا وقفت لي فيديو ديالي في لاباج ديالي بحسب انه ما كاينش تفاعل بزاف، الناس ما كتبارطاجيش. دونك حاولوا تبارطاجيو، سي ميتويال، انا نشرح لكم مزيان، نحاول نفهمكم لو ماكسيموم بوسيبل، وانتم تعاونوا معايا، شهروا لاباج ديالي، بارطاجيوها في لي جروب، نصحوا بها لي زامي ديالكم باش نقدروا انه نكملوا مع بعضياتنا. 7A. Relisez la phrase soulignée dans le texte. عندنا واحد لا فراس سوليني، حنا دايرينها سوليني وهي عاطينا لينا عاوتاني، هي Le ne est donc pas pour se laver, ما جايينش هاد العيالات يعوموا، قلنا عليها سي اون كيستيون اوغاتوار ولا سي اون كيستيون ريتوريك. فوالا هي هادي، سي اون كيستيون اللي كانت عندنا ريتوريك او لا اوغاتوار. هاد لا كيستيون هادي اللي سال قال لنا واش هاد العيالات ما جايينش يعوموا، واش قال لك قال هاد الجمله هادي puis dites si le narrateur se posait cette question. يقول لنا واش لو ناراتور طرح على نفسه هذا السؤال، حيت هو ما عارفش علاش جايين العيالات هنا، ما عارفش علاش جايين العيالات للحمام، او لا باسكو سي فام نو فوزي كو سو لافي ا غروندو، او لا راه قال هاد الجمله حيت مع العيالات كيعوموا بما كيخويو على راسهم بالماء بزاف، كيبدلوا في الماء، او لا parce qu'il était étonné de voir ces femmes s'agiter au lieu de se laver. وهذه هي لا فراز اللي عندنا صحيحه. دونك هو ملي دخل تصدم لقى العيالات انهم ما كيعوموش، اشنو هو كيجمعوا مع بعضياتهم، عيالات كيعمروا سطوله ويتموا غاديين جايين، وكاين غير اجيتاسيون، وكاين غير الهوات والدراري كيلعبوا، وما كاين حتى شي واحد كيعوم. فهو كان اشنو كان ايتوني. هذا لو فيرب راه ان فيرب اللي هو تري تري امبورطون. ايتوني كان مندهش من العيالات اللي ما جايينش يعوموا في هذا المكان هذا. وهنا بقات عندنا 8. هنا في هاد لا كيستيون اللي هي 8 اشنو قالوا لنا؟ Pourquoi la mère n'emmenait-elle pas souvent son enfant dans le lieu décrit dans le texte؟ علاش الام ما كتديش، علاش الام ديالها ما كتديش الابن ديالها دائما معها للحمام؟ فهنا قلنا واحد لا فراز، رجعنا هنا قلنا heureusement بينت لنا لانه ما كيمشيش. بور موا سي سيونس دو بان ايتي اسي رار، هاد الحصص تاع الحمام كانت نادره. ما مير ها لا فراز الجواب تو درنا اون بوش. ما مير ne voulait point s'embarrasser de l'enfant empoté et maladroit que j'étais. الام ديالي ما بغاتش تبقى تهتم بالطفل maladroit et empoté et maladroit que j'étais، ما بغاتش تبقى تهتم بهاد الطفل هذا الاخرق والارعن اللي كان عليه هو. دونك هذا هو الجواب. فوالا. Est-ce que l'enfant s'ennuyait alors pendant l'absence de sa mère؟ واش الطفل كان كيحس بالملل
ملي كانت الام ديالو ما كتديش معاها للحمام. فهنايا عندنا نو، ما كانش كيحس هوايا بالملل. قال لك بوركوا غادي نرجعوه للنص عندنا ويقول لك هنايا pendant son absence j'étais livré à mes timides fantaisies. فالناراتور كان كيمشي للعالم الخفي ديالو، العالم الاحلام ديالو. جو كوري بيي فهو كيمشي يجرب الرجل الحفيانه. دونك ايميتون كادوناسي فوالا من هنا حتى لهنايا تاخذوا هاد لا بارتي كامله من هنا حتى لهنايا وغادي تقولوا فوالا هادي هي لا ريبونس ديال لا ديرنيير بارتي. فوالا Voilà. فالجواب ديال هاد لابارتي هادي كان non, j'étais livré à mes timides fantaisies, je courais pieds nus dans le derby imitant le pack cadenassé des chevaux, gémissais fièrement, envoyais des ruades, parfois, je vidais simplement ma boîte à merveilles par terre, et j'inventoriais mes trésors. Un simple bouton de porcelaine me mettait l'essence en extase. Donc, في هنايا كتعندنا هذه la dernière partie وهذه la dernière question. Généralement, في les examens كيبقاو عندنا soit سؤال soit juste أسئلة كتكون عندها علاقة généralement بلا réaction personnelle. وهاد الأجوبة سوا درتي vrai سوا درتي faux. عندك صحيح كتبقى غير في justification اللي تقدر تكون اللي تقدر تجبدها نتايا اترافيغ الاحساس ديالك الشخصي بهادشي هذا. الا عجبتكم لا فيديو بارطاجيوها مع لي زامي ديالكم. وانا الا كان البارطاج كبير وصلنا ل 50 بارطاج ديال هاد لا فيديو هادي كنوعدكم على انه غادي ندير دوطخ فيديو في لو شابيتر 1 في لو شابيتر 2 ونبقاو غاديين بحال هكذا ونبقاو غاديين بحال هكذا من هنا حتى لا فان داني. يلا او ريفوار.